واخيرا نحن قلنا يومين جايين من السفر. اللي ما حضر فيديوهات السفرة كلها اللي كانت باسبانيا، في ثلاث اربع فيديوهات، روحوا احضروهم لانهم كثير حلوين. طبعا مثل ما بتعرفوا انه نحن تركنا اغراضنا مثل ما هن، يعني بس نقلنا اغراضنا من البيت القديم على البيت الجديد وتركناهم مثل ما هن وحملنا حالنا وطرنا على اسبانيا. فهلا رجعنا للتركيب وتظبيط البيت وجيبة العفش ومدري شو، وكل شيء رح نعمله سوا. اول شيء بس لفرجيكم غرفة مارك كيف. الله الله، شيء بجنن. كل اغراضه فوق بعضها، حرفيا فوق بعضهم. طبعا انا حطيت له هون فرشين، عم هيك يحاول يمشي حاله فيهم لانه غرفته بعدها ما وصلت، صح؟ وكل يوم بيسالنا 400 مرة انه نحن امتى غرفتي بدها توصل، امتى غرفتي بدها توصل. انا بالفيديو، قدام الفيديو لازم اقول لك انه غرفتك وصلت. صدمت؟ شفت هدول الكراتين اللي موجودين بالبيت؟ طبعا نحن قلنا له انه هذول قطع المطبخ، انه نحن على اساس جبنا مطبخ وهذول قطع المطبخ، هذول الكراتين اللي أني فكرت بكرة أني بس كقول أني يوم أحسن. لا اليوم الأحد ما بيوصل شيء، بس عن جد ضحكنا عليه وصدق إنه هذول قطع المطبخ، مع إنه في فريش، في فريش تخت، ما شفتوا الفريش؟ حقا ما انتبهت للفريش؟ لا وين؟ هذا الفريش هو فريش تختك. هذا الفريش فريش تختك، هذول الكراتين كلهم للتخت. هذول الكراتين كلهم لغرفتك. أنا فكرت انتوا تمزحوا معي. لا مش عم نمزح معك، ها غرفتك والله، ها غرفتك. بس غريب كيف عن جد يعني كلنا عم نطلع الاغراض. مش مصدق لانه إلى الاغراض من امبارح، يعني هن وصلوا وحطيناهم، نحن بعد ما جينا من اسبانيا دغري ثاني يوم وصلوا هن. هن قالوا يطول بعد، هن بالمصنع. صح، قلنا له بعدهم بالمصنع مشان، لانه راسي انفجر وهو يسالني، نحن هنيك قاعدين باسبانيا كل شوي يسالني بس نروح قديش بدها غرفتي لتصل، بس نوصل قديش بدها غرفتي لتصل. هلا شو بدنا نعمل؟ بدنا نركب غرفة مروكة. طبعا بما انه اليوم الاحد بالمانيا فلازم نوطي صوتنا. مش بس نوطي صوتنا، يعني احنا حاليا اذا ما تنزل الفيديو بنكون احنا بالشرطة. يعني لازم نحاول ما نخبط ونركب على شوي شوي على هدوء، لانه هي بدها وقت كثير. يعني حاول انت، مين اللي بده يحاول ما يطلع صوت؟ لا تعصبوني، ما بطلع صوت. لاني بحب يكون كله مرتب. عن جد هلا لازم نوطي صوتنا، نشتغل شوي شوي، نركب اللي فينا نركبه، لانه اكيد بدها يومين ثلاثة، انا متاكد بيوم واحد ما راح اقدر اخلص. لا لا شو هالحكي؟ نحن هلكانين كثير، اول امبارح جينا من السفرة. طبعا بس بدي افرجيكم على الحيط قديش حلو، زيح على الحيط، شوفوا شو حلو الحيط. لا عن جد هلا رح نبلش شغل كلياتنا سوا، بنتساعد وشوي شوي مشان ما يطلع جارنا علينا. رح يطلع جارنا بكل الاحوال، انا متاكدة. ما بيهمنا. بس شوفوا كيف عملنا الغرفة، هلا بتشوفوا لون الغرفة. عملنا الغرفة رمادي. طبعا مين دهن الغرفة ومين ما حضر فيديو الدهان يروح يحضره، لانه كثير فيديو حلو، مع انه في كثير كمان فيديوهات كنا مصورينهم بس ضيعناهم للاسف. عن جد في كثير شغلات صورنا لكم اياها حلوين ضيعناها، حتى بفيديو اسبانيا مثل ما شفتوا فيديوهات اسبانيا في مقاطع كنا مضيعينها من الكاميرا، ما بعرف ليش، لانه صار كثير في ضغط على الكاميرا والمساحة. بس شغله صغيرة قبل ما نبلش بالفيديو، لا تنسوا like share و subscribe. خلونا نبلش. 1 2 3 4. طبعا اول شيء رح نضب السيارات من هون، شي 500 الف مليون سيارة نضبهم بالكرتوني. عملنا لك زلزال بالمدينة. رح نطلع كل هدول كراتين لبرا ليك؟ لا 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 لا، هسه بنطلع بس الفراشين اللي كان عم ينام عليهم وخلص. يعني رح يكون عندك حيطين فاضيين، حيط كبير وحيط صغير. تعال شوف شو عملت عند خزاني. فرجيني. طلع حطينا هون هون لحتى وهون في بعد محل، بس احلى احلى توقع هاي تحت. wow. عشان هيك حطينا نصها ونصها. تمام. حتى حطينا رف وحطيت كتابي. بعد طبعا هدول بدنا نجيب له دروجي، هيك درج مربع بيجي بنحط فيه اغراض، بوكسات. وهون حطينا فوق قصاص سيارات. يا عين يا عين، مين رتبهم السيارات هدول؟ أنيك كان انتو نايمين. الله، وكيف يعني مش اني. وكيف طلعت لفوق ونحن نايمين يعني كمان. وكيف طلعت لفوق طيب لحتى قدرت تحط السيارات؟ انا جبت السلم هنيك، كان السلم، بعدين جبت اني احملها، بعدين حطها، احملها، حطها هيك، بس وصلت هون، طلعت هون لفوق، حطيتهم هون. الله والله شيء حلو والله، برافو. ايه. طبعا بسم الله. حسب خبرتي بتوقع تكون هي الكرتونه اللي فيها كل شيء، اللي فيها البراغي واللي بعلموك الكتالوج تبع التعليم التركيب وهيك، فراح نجرب نفتحها. وين عدتي؟ طلع توقعنا غلط، بس حاطين هدول. هدول شو هدول؟ هدول بس لهي، هدول يمكن بس للطاولة. هي الطاولة. خلص تعال نركب الطاولة اول شيء. هاي هسه رح نركب الطبخ. عندي 3 ساعات حامل وبيجي طلع هو مبسوط، عينقي عينقي اي بده، عينقي عينقي برافو. هو عم ينقع على مهله ومارك هلك وهو حاملهم. ليك كيف حاملهم، ابدا مش دقين بالارض. متاكد من اللي عم تعمله؟ ابو زور من الخبرة التركيب بطل يشوف طيب نطلع الكتالوج. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some. هلا يا جماعة فتنا أكلنا شوي، عملنا استراحة، رح نبلش بشو؟ بالخزانة. بالخزانة. طلعوا خلصناها. هاي ركبنا هي وهي، بس السقف تبعها بعدني ما بعرف وينه، مشان هيك تركتهم هون، تركت العدة كلها هون والدروجي وهي كرتونتها. هلا رح نبلش بالخزانة. طبعا كل كرتوني جاي مع الكتالوج تبعها وجاي مع البراغي وكل شيء لحال. لحد هلا الوضع تمام. وصباح الخير، بلشنا باليوم الثاني يا جماعة. امبارح ضلينا نشتغل لشي الساعة 12 بالليل، تمام؟ وراح مارك نام وكان زعلان لانه عم يبكي، بده يشوف الغرفة تبعيته شلون بدها تصير، بس ما لحق، فراح نام شي الساعة 8، كانت بعدها مو مركب شيء. فمن 8 ل 12 تقريبا، تعالوا فرجيكم شو سوينا. شوف سوينا الدرج هون، بعد في هون له تغطية، هون بيجي التخت فوق، وسويت هي هون، هي بتجي عليها خزانة النوم، هون بيجي التخت مثل ما حكيت لكم هيك. فهاللي فاق مارك شافه الصبح. أنا هلا رح احاول، ليال راحت على الشغل، رح احاول اسوي له كل شيء خلصه مشان يجي يلاقي غرفته جاهزة. تعالوا شوفوا اختراع الدروج اللي عاملينه، عوفني حياتي. أول شيء بتفوت هي من هون، كله okay، كله تمام، تفوت من هون خلص تمام، ما في مشكلة. لما بدنا نحط الظهر شوفوا نوع البراغي اللي جايبينه. هالبرغي بدك تدقه دق مثل المسمار، بدك تدقه بالشاكوش وهو بيزرق حاله جوا بيفتح. فيعني غلطة صغيرة، إذا بكون أنا هلا عم بركب هيك غلط، لازم كنت مثلا نسيان شي شغلة لازم ركبه قبل، ما عاد ينفك هذا خلص، كأنه ما عاد ينفك، يا بدك تقعد يعني بده شغل. طبعا مثل ما شايفين انه التخت بينعمل باي جهة بدك اياها، بدك الدرج من هنيك، بدك الحيط من هون، بدك الدرج من هون، بدك فنحن قررنا انه نعمل درج من جهة الباب، لما يفوت مارك هيك يكون الدرج هون، وهذا الحيط اللي فيه الشباك نعمله من جهة الشباك عشان يفوت له ضوء. هلا تحت هذا الحيط رح يجي طاولة الكتابة، ورح نحط الخزانة هون بتجي. Considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? يا جماعة أقسم بالله هلكني، والله العظيم هلكني، مو طبيعي. العمى ما صعبة تهدوا شغلتين هيك، بدكم تهدوا شغلتين سوا، وتحط برغي وحط ايدي بجيبتي وطلع الهي. خلصت رح كمل باقي البراغي، بس خلصت انه تقريبا ثبته انه يثبت لحاله، بس رح كمل حط باقي البراغي. وهلا يا جماعة رح نحط له هدول اللي راح بينام عليهم، تجي فرشته عليهم. شوف شوف ما اسمكها، شوف. ان شاء الله اكون حطيتها صح، اذا وقع مارك نرجع نخبركم. طبعا ما تنسوا تضلكم لاخر الفيديو، رح اروح اجيب مارك من الروضة ونشوف ردة فعله. حرام امبارح والله صار يبكي، ما بده ينام، بده يشوف الغرفة، بس قلنا له انه ما رح تخلص لا اليوم ولا بكره، حتى جزمنا له اياها. اول شيء كانوا الغرفة قدام عيونه، ما كان يعرف انه هي غرفته، فكرها مطبخ او شيء، صرنا نقول له هي ما بعرف شو هيك، ايامناه يعني، طلع عن جد مو عارفه، مع انه في فراش طويل بنص الكاليدور. فخليكم مع الفيديو لنشوف ردة فعله هلا بس يجي. هلا جبنا ميمي من الروضة، جاهزة تروح تشوف غرفتك؟ متحمس؟ بس بعدها ما خلصت، ها؟ بعد بدها شوي. ماشي. شوف كيف قاعد مثل الحزين عم بيستنى يشوف الغرفة. يلا تعال. اي ياي. شو حلوة؟ شايف هاي بعدنا ما خلصنا كمان. شايف هاي الخزانة فتحت، تفرج عليها. هاي خزانة أواعيك. مش هون نحط أواعي، مش هون في درج؟ بلا هون كمان في دروج، بس هاي خزانة الأواعي هون بتحط ألعاب يمكن وهيك شغلات، أنت بتنقي بدك إياه. لا أنا بدي هون أحط أغراضي. هون أواعي كنزات وبيجامات، وهون حط، هون حط كلاسين. بوتيلات وهيك. اجى مع قاتل المتعة، انا كنت مبسوط عم بشيلهم، اجى مارك يشيل لي اياهم. أنا أحب شيء وي هيك يعني. هنيك أحسن بعدين. الله حيو الميمي والله شغيل والله طلع. هيك طلع قناع عين للصبي كان عم يشتغل صح. واخيرا خلصناه. خلص هلا هي وين بنحطها؟ شو بيعملوا فيها؟ بالتخت تحطها فوق. تمام يلا. كيف بدي احملها هيك؟ انا بحملها يلا. رح نخلص. فرجيني يا اوه في خزان ضل في شباك صغيرة، بس هوني ما حاطين شباك ضلوا مفتوحة. هيك. هون يا جماعة هذا فريش للضيوف تبع ميمي. صح هيك. شوف. بس انا مش تختي فوق تخت. انا بعرف. ياي ياي كثير مريحة. نام في للضيوف. واه. عين. وهون أنا ينام فوق ويشوف سوا نحن بنيم العالم وبنسكر الدرج. ليال اليوم مش معنا، من هيك صورنا لحالنا، وأني اللي راح يصور انه ليال مش هون، كان ليال هون كان أني راح يصور. وطلع هو والله أخذ سكين أقوى من تبع سكين، السكين أساسا. يلا يا ميمي اطلع فرجينا عنده أخيرا، عم يستنى اللحظة. ليك شو مبسوط. يا خسر خدتي، بس هي شوف ولا هون أنا شايف هون. طبعا هون في بعد في هون، بعد في هون موا، بعد في هون سور صغير لسه بدنا نركبه، بعد في هون سور وهون سور عند الدرج. فرحة يا جماعة. شو؟ حلو. هاي ركبنا له السور اللي حكيت لكم عنه، هاي ركبنا له هاي كمان مشان الامان، مشان ما يقع لبرا. بس هون يكون مفتوح، بس هي بكره انا هيك بكره يا تحت، بس انا بنزل بدي مسك هون، هون مسك ولهون بيكون خلص الفيديو. طبعا في بعد شغلات، بعد رح نعمل جولة كاملة بالبيت بس يخلص، بعد في اغراض كثير رح تجي على غرفة مروكة. اذا حبيتنا كنت تجي على القناة لا تنسى like و share subscribe، بنحبكم كثير. Bye. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can.